السلام عليكم، كيفكم؟ أنا حمزة رجعت لكم اليوم. عندنا موضوع اليوم راح يكون عن Free Fire. طبعا اليوم في مفاجأة كتير كبيرة لكم. جاهزين يا شباب؟ بدي اياكم تركزوا منيح على الجواهر. 1 2 3. ركزوا على الجواهر. كم الجواهر يا ناس يا متابعين؟ 747 بس، بدنا أكتر شباب. طب جاهزين عشان المفاجأة؟ 3 2 1. شخصية كورونا. yep. وشباب اللي ما بعرف اعطوني هدول. ف yep اشحن. wow، اشحن مرة أخرى، مكافآت مميزة. شباب انتوا شايفين شخصية كورونا، حنلعب فيها Clash Squad. يلا نبدل حبيبي. أتوقع صندوق الشباب. تثبيت سريع والله كفو. فقدت كل شيء. قل له كفو كفو كون كل شيء ممكن. شباب انتم متخيلين اني عندي شخصية كورونا؟ واحد bot عنده شخصية كورونا. انا هديك المرة لما نزل هذا التحديث، ونزل هذا التحديث مسحت اللعبة ورجعت، من كتر حظي ضيعت حسابي، بس رجعت له. كيف؟ حطيت على الفيسبوك ورجع لي. فأنا عندي ال cover تترارا تاتا. بقدر شباب كمان معلومة، بقدر أجيب كمان شخصية ألوك إذا بدكم، يعني إذا بدكم أجيب شخصية ألوك. والله سريع. راح استعمل الهاي ده bot. شفت يا أخي صاحب الكاميرا؟ تعال. أنا صاحب كريم، بترك الموارد بروح عنده. ولك صاروخ، صاروخ جيب طلع. اوه نصر. اوه طبعا ال cover بسرعة بيجي، يعني بسرعة بخلص، يعني بس يطلع لك الجولة الثالثة بكون مخلص، يعني مو كثير بطيء. أنا عجبني تصرفه، حتى أصلا كورونا ما بده يا شباب، ما بحتاج كورونا. شو اسمه؟ ثلج، لأنه أصلا عنده ثلج، شي زي الثلج. لا تخافوا يعني، تخافوش علي يا جدعان، أنا أسطورة وهكا عندي كورونا، بس كورونا أبدا ما يموت، إن شاء الله ما يموت. وأحسد حالي والله ما حسيت حالي. بسم الله بسم الله يا شباب، حاسس إني بعمل بث مباشر عشان هيك صوتي واطي، بس يعني مش عشان بث مباشر، لأنه حتى الدنيا ليل لسه الساعة 6. بنقتل صاحب الكلب. لا لا لا، أمزح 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 والله أمزح، ساعدني ساعدني. شفتوا يا شباب، خليتوني أحسد حالي، شكرا. لا أمزح. ايه ده؟ كله بنات، كله بنات، كلنا هو. دي bot، دي bot، لا ما بتعرف تعمل شي. لا لا لا، انزل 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 على الارض. مشكلة مش سامعتني. okay قتلته، headshot headshot كمان. سمعت الصوت؟ بتضحك على الصوت تبعته. حبي دمك البتوت. يلا شوف اللي بعديه. ما فيش غيرك. حطيت لها غير نشيط، بلغنا عنها، حكينا لها غير نشيط. طيب 1 ضد 1 ان شاء الله نفوز هذا ال game. شو عندك تورجيني بوجهك؟ اضربي خصينة، طخي عليه. وينه؟ ولك اطلع من البيت. لو كنت محلها كنت شردت منهم، من هربت. كفو جد. بس شخصي لهلا شخصية كورونا الأول الأولى. نجيب هذا، نجيب قنبلة لهم. أحتاج إلى سلاح. يا اسكت لا تقلدني ولا. ما فتحت شخصية كورونا، ما شفت، قلت لكم جربتها كنا نشوف كورونا. انتبهت بس بالجولة الثالثة فتحت لي. راح اساعدكم. اجا كورونا يا جدعان، اجا ملك اللعبة يا جدعان، ساعدوني يا الله يا بخيلين، تعالوا كنت جنبكم يا بوت طخوا. سلام عليكم. صبح عن كورونا يموت. صح يا شباب، يلا يلا معلش معلش مش مشكلة، كلهم bots اصلا، انا الوحيد المهكر موجود. شوف يعني جو هذا ال game، ولكن لاعب غير مناسب. ونغش حتى بس بطيئة. وصلنا السلاح أنا ما بحبه، ليش؟ إجا ملك اللعبة يا جدعان، يلا. يعني أنا بعرف إن شخصية كورونا هي أحسن إشي، بس بتسألوني حمزة أنت ليش هيك، ليش كورونا هيك شكله خربان عندك؟ لا يا شباب، لا خربان ولا شي، بس أنا عشان شوي bot الطخ، فهمت علي؟ طلعنا كورونا ما حدا يوقف بوجهي، بس شخصية قوية. بقدر أجيب شخصيات إذا بدكم جيبوا. في شخصية هسه بحكي لكم شو اسمها، نسيت شو اسمها، في وألوك، شخصية ألوك بدكم يعني أجيبها ولا أجيب شخصية تانية؟ نسيت شو اسمها، بكتب أو بس نخلص ال game فوز يعني. بسرعة تقتلون، ترى مش فاضي طبعا. هي شباب انتوا شايفين القنابل والثلج انفصلوا عن بعض، انا فصلتهم حطيتهم. شو رايكم خدعة؟ هي مش خدعة بس هيك مكتوب فتح القنابل، بس فتح القنابل بس. هذا ما قلتش، ما في شيء. يعني ليش اساعد واحد مقلتش هو ما بساعدك؟ اسمع اسمع، عن شخصية كورونا ولا ميت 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 ميت. فنشو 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 فنش فنش ميت. ساعدني. هيا تبدأ أصلا يعني شباب، ايش هذول الحرام؟ والله صعب يقدر ايش معهم، يعني لازم هم لحالهم يرقصوا. بعرف شخصية كورونا bot. كان الحمد لله انا ثالث ال game، يعني مش الأخير الحمد لله. okay شباب، هسه بورجيكم الشخصية اللي كنت بحكي لكم عنها. إيه طبعا هاي الشخصية، لا اجيب شخصية هاي ولا اجيب شخصية ألوك؟ والله ما اعرف، انتوا احكوا لي شو اجيب. okay مراجعة تطبيق، شو اي تطبيق؟ والله ما عارف. نشوف بنقدر نجيب رقصات ولا لا. اكيد بنقدر، لان احنا هاكرز. بس من وين؟ ايه متجر، متجر يا bot، متجر. نجيب roam ولا لا؟ نلعب roam. شباب اشتري حيوان، حيوان أليف. اشتري حيوان أليف. شو اجيب؟ صقر؟ لا لا، الصقر كتير غالي. شو اجيب يا ترى؟ باندا هذا أنا كتير هذا عجبني. ضل عندي 400، ضل عندي 300، ضل عندي 100، 100، 300، 100. هذا رخيص شوي. خلينا نشوف يا شباب فتح هاي ولا لا. والله استنوا، لا لا مش هاي. افتح هاي شباب. فتح، لا فتح، خليها 100. فتحت. ايش هذا؟ في اكتر من شغلة. بدنا هاي please يا اخي، بصوت احلى. خلاص بديش، ضيعت جواهري على الفاضي. بديش بديش، خلاص شباب. yep نروح نشاط. What? Join the battle. Be the legend. Okay، اجيب شخص ما اقدر. Okay، في عندي 3 شي بس. نفس الشيء صغار صح؟ أنا إذا بنفس الشيء في آخر واحدة صغار. Nice. فتح المتجر يا شباب. لا شخصيات، لا. Okay، رقصات. هذا مني ما عندي. بدي وينها؟ استنى شباب، والله ما أنا عارف شو هي. لا استنى، لا مش هي، لا هون. هاي حلوة بس ما عندي حقها. وين راحت شباب؟ هاي هاي استنى، هاي صورتكم. هاي رأس إن شاء الله الاقيها بسرعة. هاي وين بيروحوا؟ شوف هاي الرقصة تبعتي اللي بحرك ايديه وبلف بصير. والله استنى. Okay شباب، يعني كنت افاجئكم بس بشخصية كورونا. بعرف اللي متابعني يعني كان عنده شخصيته، إذا كان عنده. ف yep كان هاي شخصية كورونا تبعتنا لليوم. أو شباب صار عندي كتير شخصيات. شو استنى، شو هاي الكبسة اللي فوق؟ زو ايش؟ زير ام ضي ايش؟ what بتحمل what ايش هذا؟ والله ماني عارف. Okay صار عندي هالشخصية، صار عندي هالشخصية، صار عندي يوسف. ولسه استنى استنى، اشياء كتير، شخصيات كتير. يعني والله اصحابي راح ينجنوا، يعني هم ي bot حتى، بس انا هكر سري. يا شباب بتعرفون انه انا كريم، بتعرفوا اني بدي اشحن لهم، هشحن لهم، بس يعني بس يدخل اللعبة. ف مو بس نوصل نهاية الحلقة. أتمنى عجبتكم، لا تنسوا like واشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين. طبعا أنا انستغرام في PK XD، وأي فيديوهات بدكم إيانا أنزل عنها اكتبوا لي تحت التعليقات. يعني أنا موجود عندكم بأي وقت بدكم إياه. فإذا بدكم إيانا أصور فيديوهات بس بالليل يعني أنا يعني من الساعة 6، الساعة 6 بصحى، الساعة 7 بنام، 7:30 بنام. ف yeah أي ساعة بدكم إيانا أصور فيديو تحكوا لي. Okay bye.